ترى بالمناسبة سلام الله على أهل البيت. يا هل لكم أهل البيت كانوا شعراء، والإمام علي كان يشعر، والحسن والحسين والرضا، أبيات شعرية سلام الله عليه. حبيبي غلط هاي، بدليل أن سورة الشعراء نزلت الله دافع بها عن النبي لأن قالوا له قرآنك هذا الشعر، واحنا نقدر نألف أشعار ونسويها كتب. والشعراء يتبعهم الغاوون، ألم ترى أنهم في كل واد يهيمون. يعني الشاعر يمدحك لك، باكر يمدحني إلي، يسبك بشعر باكر يسبني إلي، ما ثابت. وأهل البيت كلامهم ثابت، منزهين عن الكذب، طالعين من نسل جدهم محمد صلى الله عليه وسلم. فهذا اللي لكم كانوا شعراء، ماكو يقولوا له يتمضمض ويروح يشطف همه وينام. إذا هم شعراء، لمن نزلت سورة الشعراء ذم الشاعر؟